أهلا بكم من جديد في قناة مملكة الملخصات. النهاردة بنقدم ملخص فيلم لمجموعة مهرجين بيحتلوا مدينة بالكامل. بتبتدي قصة الفيلم ببنت اسمها كوين وأبوها طبيب اسمه ماير بروك، وبيكونوا هيتنقلوا لبيت جديد في المدينة اللي والدها هيشتغل فيها. وبيوصلوا للبيت الجديد وبيكتشفوا ان مفيش شبكة في التليفونات بتاعتهم، وبيتجولوا في البيت. وكوين بتشوف مكان مهجور من الشباك الخلفي وعليه لوجو مهرج ومكتوب عليه بايبن مشروب الذرة. وبتروح المدرسة بتاعتها مع جارها راست، وراست بينصحها ما تصاحبش اي حد وخلاص في المدرسة. وبتدخل الفصل وبتكون متأخرة وبتتعرف على زمايلها في الفصل، وده اسمه كول. وبيقول لها جد الأكبر هو اللي اخترع شراب الذرة بايبن من 100 سنة تقريبا. وأصدقائها بيعرفوها إنهم بيعملوا فيديوهات مرعبة وبتجيب مشاهدات جامدة. وبتكون كوين معجبة بكول جدا وهو كمان. وبتكون كوين قاعدة مع والدها في مطعم، وبيتعرفوا على ضابط الشرطة بتاع البلدة وبيكون اسمه دان. والدها بيرحب بيه لكن هي بتكون متضايقة منه، وبتطلع لأصدقائها وبتقول لهم على الضابط وهم بيهزروا معاها وبينصحوها تبعد عن الضابط دان خالص لأنه غلس جدا وما بيحبش حد منهم تقريبا من الشباب. وبيتقابل الأصدقاء بالليل وبيدردشوا مع بعض وبيصوروا فيديو، وكوين بتتفرج على الفيديو وبتشوف زميلها وبتشوف نفسها لما بتتخض، وزميلها بيمثل ان اتجرح في بطنه. وبيظهر المهرج اللي في لوجو المشروب كأن هو اللي جرحه، وبيكون واحد من زمايلها بيهرج، لكن بتشوف مهرج تاني واقف بعيد في الخلفية. فبتخاف جدا لما بتكبر الصورة وما بتكونش عارفة مين ده لأن كل زمايلها كانوا جنبها وقتها. وبتروح الصورة لزميلهم اللي كان بيهزر ولابس لبس المهرج، وبيكون خايف وبيتجول في البيت عنده. وللأسف بيطلع عليه مهرج وبيخلص عليه في الحال، وده والد كول وديت أمه. والأب بيكون متضايق من كول جدا ومن تصرفاته الصبيانية مع المدرس وإنه لازم يبطل تهريج. وكول طبعا بيدافع عن نفسه وبيقول الفصل كله كان بيضايق المدرس. والضابط دان بيحجز الأصدقاء بسبب الشغب بتاعهم في الاحتفال السنوي لمشروب الذرة. وراجل عجوز في الحجز بيحذرهم من المهرج فريندو. والضابط بعد شوية بيخرجهم من الحجز، ووالد كوين بيجي ياخدها، وده زميلهم اللي كان بيمثل في الفيديو ان المهرج خلص عليه. وبيلاقي بوكس لعبة المهرج وهو بيلعب في الجيم. بتيجي ايد بتمسك البار وبتكون ايد المهرج، وبعدها للأسف بيخلص عليه هو كمان. وكوين بتطمن ان ابوها نايم وبتخرج مع كول بسيارته، وبيقابلوا راست في الطريق وبيكون مصطاد غزالة، وبيروحوا يسهروا عند المصنع المهجور بتاع مشروب الذرة. وبيكون الكل سهران ومبسوط وكلهم بيشربوا. وبيظهر مهرج في الأرض الزراعية قدام الحفلة، وكوين وأصدقائها بيخافوا، والمهرج معاه سلاح وبيخلص على كذا واحد. لكن راست بينقذ زمايله وبيخلص على المهرج. ولسه كوين هتشيل قناع المهرج فريندو، بتلاقي 3 مهرجين تانيين ظهروا مرة واحدة من الأرض الزراعية، وفجأة بيظهر 2 كمان. فكلهم بيجروا، وراست بيضرب واحد في ايده بالنار وبيطيرها. وبعدها راست والأصدقاء بيجروا بسرعة والمهرجين بيجروا وراهم وبيدخلوا المصنع المهجور. وواحد من المهرجين بياخد المهرج اللي ايده طارت للدكتور والد كوين، والمهرج بيقول له انقذه، انقذه بأي طريقة لا اما هقتل بنتك. والمهرج بيقول له يلا بسرعة انقذه. والد كوين بيكون خايف على بنته وبيشتغل طبعا خوفا على كوين. والأصدقاء بيهربوا من البيت من خلال ماسورة كبيرة لما بيلاقوا المهرجين قدروا يدخلوا البيت، وكلهم بيكونوا خايفين وبيطلعوا من الماسورة. وال3 مهرجين بيدخلوا المصنع المهجور وما بيلاقوش الأصدقاء. وبنتين من الأصدقاء بيدخلوا بيت مهجور وبيلاقوا مهرج مقتول وبيكونوا خايفين منه جدا. وبيلاقوا لعبة عفريت العلبة، وكوين بتفهم انه فخ
وبيحاولوا يهربوا، ووالد كوين بيكون شغال والمهرج بيستعجله انه ينقذ صاحبه وبيطلب منه انه يساعده، والدكتور بيقوله سيب السلاح وساعدني عشان انقذه. ولما المهرج بيمسك جهاز الصدمات الدكتور بيضربه في رقبته، فالمهرج بينزف ويموت، واصلا التاني بيكون مات. وكوين بيغمى عليها لما المهرج بيخلص على صاحبتها وبيشدها مهرج تاني، ولما بتفوق بتلاقي كذا مهرج بنفس القناع وبتسأل انتوا مين، وبيجي مهرج ضخم، ولما بيقلع القناع بيكون هو الضابط دان، وبيكون رئيسهم هو والد كول. وكوين بتستغرب ليه كده، بتعملوا ليه كده؟ والد كول بيقول لها اسكتي اسكتي خالص. فبيقول لها بلدنا ديت بلد طيبة ومليانة بالناس الطيبة، وكل المهرجين بيكونوا شالوا القناع. فوالد كول بيقول لها لازم نحافظ على طيبة البلد ديت من المراهقين اللي زيكم، عشان كل بضعة أجيال بتيجي مجموعة فاسدة زيكم. فكوين بتقوله بس أنا مش من بلدكم، وبيهددها بالظابط، وبيكمل كلامه إن جه قطر مليان بالفاسدين اللي زيك عشان يضيع البلد ديت. وده حصل في الستينات والتسعينات، وكول بيكون متعلق وبيتحدى أبوه وبيقول له العالم هيتغير للأحسن من غيركم وبينا إحنا. وبيدخل والد كوين بالسيارة وبالخطأ بيموت واحد من المهرجين، وبيقدروا يركبوا العربية كلهم، كل الأصدقاء كوين واللي بتسوق كوين، وبيخلصوا على عدد من المهرجين وبيمشوا بعيد بالعربية. وكوين بعد ما بتنجح بتودع أبوها عشان الكلية، وبتودع كول وراست، وبتركب العربية، وبعد ما بتتحرك بتلاقي لعبة عفريت العلبة فبترميها بعيد وبيطلع المهرج منها. وبكده يكون الملخص خلص. لو عجبكم برجاء الضغط على لايك والاشتراك في القناة، وسلام.